السلام عليكم، j'espère que vous allez bien. اليوم باش نشارك معكم ثلاث وصفات تاع الكريمات. عندنا الكريمة الاولى la crème pâtissière، la crème mousseline، la crème diplomate. Alors نبدو مع la crème pâtissière. هنا نحتاجو نصف لتر تاع الحليب كما راكم تشوفوا. انا بهذاك الكاس جاتني 2.5 كيسان تاع الحليب. Voilà، درت 7 ملاعق كبار تاع السكر عادي، درت 3 ملاعق كبار تاع la maïzena، وعندي 4 صفار بيض. الحاجة الاولى درت الحليب مع السكر تاعي، خلطت بارد في بارد وخليتهم à côté. هنايا درت 4 صفار بيض كيما راكم تشوفوا مع 3 ملاعق كبار تاع la maïzena. قعدت نخلط، الاولى تحسوها une pâte، après تولي لكم يعني liquide عادية. Alors نخليهم على جهة. درت الحليب تاعي مع السكر على نار تكون هادئة، حتى هذاك الحليب تاعي كي يبدا يغلي لي هذاك الحليب نضيفه على المايزينا وصفار البيض تاعي، ونقعد نخلط كيما هكا كيما راكم تشوفوا حتى يذوب لي حتى هذاك la maïzena والبيض تاعي يذوبوا. Alors نديرهم في النار متوسطه حتى يتقال لي الخليط تاعي، تولي لي الكريمة كيما هكا، يعني تولي لي عاقده. Alors في هذه المرحلة تبغوا ديروا la vanille، انايا استعملت قشور الليمون كيما راكم تشوفوا. قعدت نخلط شوية بردتها، après درت لها ملعقة كبيرة تاع الدهان. انا استعملت Sol، نتوما يعني la marque اللي كانت عندكم استعملوها. قعدت نخلط هنايا حتى هذاك الدهان دابلي وخلطتها bien حتى بردت لي كاع، بردت لي هذيك la crème تاعي. درت من الفوق le papier film ودخلتها في الفريجيدير، خليتها ساعة شدت روحها ومن بعد قعدت نخدم بيها. Donc هاد la crème هادي ديروا بيها les tartes، ديروا بيها ميلفوي، يعني ديروا بيها بزاف وصفات. بالنسبة للكريمه الثانية واللي هي la crème mousseline، نحتاجو فيها 3 ملاعق كبار زبدة Sol، نخلطوها bien بال batteur حتى la couleur تاعها تولي لي بيضة كيما راكم تشوفوا. نزيدو عليها الخليط تاع la crème pâtissière اللي كانت في الفريجيدير، نخلطوها بال batteur ونخدمو بها عادي. Et pour la troisième crème، la crème diplomate، كيما راكم تشوفوا، يعني la crème pâtissière اللي رديناها موسلين بالزبده، زدناها 3 ملعقة كبار تاع بودره الشونتي كيما راكم تشوفوا باش ولات لنا crème diplomate. صحة فطوركم وان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة.